ذولا خو ما لاحقيني. ولك ايش بيك؟ لا يما ما بيها شيء. ولك ايش بيها عنك من الباسطك؟ يما لو قونا عصابة موتتهم قتل. لا يما مبين مزورق لك عيونك، اذا ابوك جبر انت على من تطلع. وين كنت؟ يلا ولك امشي منا ولي. بالشارع تنبسط، بالبيت تنبسط، والله عيشها. اجل اسولف. هلا بالفقر، هلا بالحطب، هلا بالفاهي. ايه ها بشر، حصل الشغل؟ نزل رجلك يا دبسيز، قوم صلي لك ركعتين وراي حتى تحصل لك قصر بالجنة، قوم يلا. الله اكبر. الله أكبر. اقول لك بويه هسه بدأوا يدقون البتلو مال القصر. الله. شو وقت يكملونه زين؟ اللهم تقبل صلاتي. اقول لك شو وقت نخلص من هذا الشغل التعبان الخايس؟ والله تعبنا مليانة، نريد نرتاح، حالنا حال الشباب. شوف هاي الشباب تطلع وتتونس ومرتاحه. كافي لا تاكل راسي، مو زين جاي نشتغل زبالين وانا مكاتل الجوع. البيت. تفضلوا ايش تردون؟ عندكم زبالة بالبيت؟ لحظة اشوف اهل واجي. ماما اجوا اهل البلدية يقولون عندكم زبالة؟ اي ماما عندنا زبالة. شكرا عمو، عندنا زبالة ما نريد. شنو عندكم زبالة ما تردوها؟ لا تعال. حسان شو ورطني وتزوجت؟ كنت يم اهلي مرتاحة وانام للظهر. تزوجت هذا الفقر لا مطلعني لا مونسني لا مزورني، والدوره ولده اخيس منه. صار شو ورطني؟ هاي يما شلونك؟ هلا يما هلا. جاي تاكلي؟ ايدك ايدك. يما حاطت لي تشيز كامل، تعطيني بس واحدة؟ يما نفس الطعم، اكل كله نفس الطعم. نفس الطعام؟ إيه. والله لا. اكل الله يخلص منكم ومن ابوكم. يعني فضحتونا فضيحة. انا والله فضحتونا فضيحة. زين انا شنو ذنبي؟ بالشارع مبسوط، بالبيت مبسوط، انت تبسطيني. هسه حالك حال ابوك، ابوك هم نغم شالع قلبي مقابلنا وقاعد الصبح لليل. الا خليه يتزوج يا عليك. قوم روح قوم وتزوج عليه، خليه يخلصنا منه ومن بزره. ولك ماما شغلين اغنية. غير السيارة ما تمشي. وش بيها السيارة؟ عطلانة. اوه هاي عسل بالسيارة. يما قلبي يا هاي صاير وياكم. السلام عليكم. شو تريد؟ اخ قلبي، تردون شيء؟ رقم ما اعطيك، زحف لا تزحف. لا ما اسحب، بس اريد اقول لكم شغله حتى اساعدكم. هي هاي سوالف الزواحف، حجة اساعدك حتى ياخذ الرقم، روح من هنا. الحب وما قتل، انت جاي تهميني بس انا مو هيك. هاي شو يسوي ناتي؟ والله ما اسوي شيء بوي. يمكن والله حلوة. زواحف ايش كبرك وتزحف؟ لا مو زواحف، بس التاير مالتكم بنشر عبالي اسوي لكم اياه. يا يلا تعال سوي لي اياه فدوه. شوفي لك واحد زاحف يسوي لك اياه، انا ما اسوي بعد، تقولون علي زاحف. ان شاء الله. يلا اقول لك بويا والله احبه، خليني ارجع اسوي لي اياه. شو لك؟ خلي عندك كرامة. اقول لك بويا هاي المرة عجبتك؟ ليش ما تتزوج؟ والله امي ظالمتك، شوف سوت بوجهك. بعدك شباب، امي دا تاخذ لها خشبه خشبه مو زلمة تكسرها، انت سويت بيك. انا اريد ان اتزوج، بس خاف امك تدري يا اهلي يخطب لي. بويا انا اخطب لك وتتزوج بالسر، وعلى اساس انا عمك ونروح نشوف لها بنية حلال وناخذها. بويا امشي امشي، هي امي وكرهتها اني، زين انت خطيه زلمة صار لك 40 سنة، شوف ايش سويت بحالك، اخذ لك وحده حلوة صغيرة يلا ترجعك شباب امشي يلا. انا ايش قلت لك؟ مو الا طلعك شيء الا ارجعك شباب، انا اعلمهم. السلام عليكم. اي ملخبط. عليكم السلام، تفضلوا. والله انه احنا سمعنا عندكم مرة ارملة وميت رجلها، وقلت اخذها لابن اخوي، ابن اخوي وهو انا عمه ومربيه احسن تربيه، هو هم كبير وهي كبيرة وهو صغير، ولليوم انا شابع كتل مربيك ماشي. شب لك انا. اسكت ترى ما يطوق، شو بيك على تقول مربى هذا خوش مربي انا. ايه فان شاء الله انتم شنو رايكم؟ انت شنو رايك خويا؟ لا واضحة هي استحت، واضحة يعني ان هي قابله، بس خلينا نتفاهم شنو عنده ما عنده ابنكم؟ ها عجبتك؟ تخبل عمي تخبل. تخبل غير راسها مدرمكتي. اقول لكم هاي بنتكم كم زلمة كاتله، قصدي كم واحد من زوجته وميت. ان شاء الله تاخذك وتموتك. شنو؟ ايه لا حكي ايه. عمي شنو تمثلت؟ هيش متزوجة؟ ثلاثة الله يرحمهم، اي يسولفون شو يشتغل ما يشتغل بنكم؟ ان شاء الله انت الرابع وياهم. شنو؟ ايه هيك ابننا يشتغل مغني. شنو مغني؟ انت مغني. كان شو اقول لهم؟ اقول لهم قاعد طال بطال يشرب سجاير بالدين فقر. إيه مغني يشتغل. انا اعطي اختي الشريفة النزيهه الامينة اعطيها الواحد مغني؟ لا ما اعطيها. ادري امينه شو اسوي برد احط على الدخل انا قوم بطلنا ما نريد قوم. اريدها اقول لك اريدها. شو تريد هي؟ أريد. ما يشوفها مصلبخه ما يعطوها الواحد لا لا مغني. تخبل اريدها. قوم شوف. عمي قاعد عمي نعطيكم وياها، اذا تردون واحدها ب 800، اذا تردون ابنها وياها مليون، بس احنا عندنا شرط. يلا زين مليون بالاقساط تدبر، ما لك شغله، وابنها شغله يبيع ماي ويفك الفلوس. ويا زين انا امك حسبوها علي بثلاثة، هاي مليون هي وابنها. غير التقشمرات. شنو شرطكم اغاتي؟ عمي شرطنا هو مغني يغني لنا، نريد نسمع منه. يلا غني. ما اعرف اغني، شو اغني؟ غني غني ترى ما يطو غني. يلا راح اغني راح اغني. يلا. تدري ايش قالوا الشمات؟ ما يرجع بعد هيهات، قلب قلب وين وين غايب علي يومين، من رحت ما ادري وين راح. وقف. عمي نطيه بس يوعدني يعتزل الغناء نهائيا، ما يغني بعد. غيرك قلت له ذا يغني بعد، وينك وين غير راسك مصلبخ تواي. نقول مبروك هسه. ولك يمكن امك اجت، يمكن جت يمكن درت انت كله صوتك، انت صوتك، انت تجيب انت قشمرتني. ولك تريد تتزوج علي الفقر، هم زين قالت لهم غايب. لبديني لبديني كله صوتك. والله مش ورطني مش ورطني. يمكن ابوي مات هسه لازمته سوت بيه يو يو. هذا يمكن الفتى الملثم فارس احلامي. انت الفتى الملثم فارس احلامي؟ لا انا مو الفتى الملثم. انت الفتى الملثم فارس احلامي؟ لا مو الفتى الملثم. عمو فتح حالي. انت الفتى الملثم فارس احلامي؟ عمك دبول فوت حالتي وين ما رحت تلحقيني. لا تجين بعد، لا ابوك لا ابو فارس احلامك. وانا بحالك دشداشتك تقول سجن، والله ناس. شنو هالحظ الخايس؟ شنو هاي العيشتي القشرة بالله؟ هسه انا انولدت بهاي العائلة، لا حبيت عسل، لا لقيت شغل، لا كونت نفسي، لا لقيت تعيين، بس انا شلون؟ لقيتها هاي.